السلام عليكم البنات. اليوم قررت نحضر معكم الحوت ديال البارجو من بعد ما غسلناه. هانتوما كتشوفوا خلينا تقطر وغسلناه بالحامض مزيان. هانتوما غنحضروا معكم اليوم. ناخذوا المقادير نبداو على بركه الله. هنا عندنا الربيع اللي قطعناه، هنايا ضامه ديال الحوت، هنا العطريه منها العطريه ديال الحوت، نص راس معلقه ديال العطريه ديال الحوت، معلقه صغيره ديال السكنجبير، معلقه صغيره ديال الكمون، معلقه صغيره ديال البزار والملحه على حسب الذوق، ورشه ديال ملون الخرقوم. اللي بغات ديروا اللي ما بغاتش كيبقى داكشي اختيار. بعصير ديال الحامضه ونخلطوا المقادير. هنا من بعد البنات ما الشرموله ديالنا ما درناها في الحوت. هنايا انا كنفضل كنقدمو غير هكا، كنديرو هكا في اللاطه اللي غتدخل معايا للفرن. نتوما ممكن ديرو تحت منه البصله مطيشه، انا هكا غندخلو بوحديتو بلا بصله بلا مطيشه، حيت غنرافقو مع واحد السلطه اللي غنقدمها معكم. صافي غنخليه هكا وغندخلو للفرن ديالي. السلام عليكم، انا رجعت لكم عاوتاني من بعد ما طيبنا الحوت. ها هو كتشوفوا معايا حنا وجدناه. الرز هنايا قدمت معاه انا الرز والبطاطا، فريت كلشي كيعرف كيفاش كتصايب. هنا الرز درت معاه فلفله حمراء وخضراء وصايبته بمايونيز اللي ديجا صايبته اللي بغات تعرف الطريقه ديال تحضير المايونيز في البيت ترجع لصندوق الوصف وغيطلع ليها الرابط. هنايا عندي لاصوص فاش طاب ليا الحوت. هنا حضرت معاه سلطه ديال كلشي كيعرفها. هنا هو المايونيز اللي حضرت معكم المره الفايته. هنا درت معاه تفاح وخيار ودرت لهم شويه سنيده. هنايا الكيتشوب اللي حضرت راه باقي شتي الا كيبان لكم البنات راه باقي يلاه عاد وجدته باقي ما بردش. هذه هي الوصفه ديالي ديال اليوم، وكنتمنى تعجبكم، وما تنسونيش بالتعليقات ديالكم وتشاركوني في القناه ديالي.